السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو الرابعه لا سويت ديال تاع لانيماسيون ديال الدرون. الوغ هنايا غادي نحاول اجوستي شي شويه هادشي، مي قبل ندير واحد لانيماسيون ديال الكاميرا، واحد الترافلينغ يكون غادي مثلا من هنايا حتى لهنا، وهو اللي عليه غادي نانيميو كلشي، يعني نقادو هاد لي زيليمون اللي عندي في البروفوندور او ميم طون نانيميو الدرون. Alors اول حاجه غادي نديرو غادي نكريو واحد الهيلبرز بوغ لو درون اي بوغ لا كاميرا. alors غادي نمشيو لا في دو توب، غادي نجيو هنا مثلا وغادي نكريو واحد، نمشيو لهنا فين كاين لي لين، غنكريو واحد الريكتانغل. هاد الريكتانغل نكريو قد هكا، وابخي غادي نكريو واحد ستار هكا، هاد يعني يعطيني فيه 3. غادي نكونفيرتيو هاد ستار يعني ليطوال غنكونفيرتيوها لايديت سبلاين، وغادي ناخدو لي فيرتكس اللي عندي هنايا هذا وهذا ونسوبريميو، وغادي ناخدو نحطوه هنا باش تصاوب واحد الفلاش باش نعرفو لا ديريكسيون ديال الكاميرا. وغادي ناخدو هذا اللي في ايديتابل سبلاين وغادي نديرو ليه اتاش مع هذا، وغادي يولي لينا واحد. نقدروا نديرو اتاش، نقدروا نديرو يعني مني غادي نمشيو هنا نقدروا نجيو نديرو هذا بولين مع هذا، ندير سكون داخل فيه شويه على سبلاين. ناخدو هذا مع هذا بولين. الوغ هنا غيعطينا هاد الفلاش هذا، غادي نهزو هاد الفلاش غادي نحاولو نوريونتيو في لاكس ديال الكاميرا هكا فين غادي تشوف الكاميرا، ولا في الاول ملي صاوب الكاميرا صاوبها لين وحده. ودابا حنا غنديروها بيرسوناليزي، يعني ما غاديش نخدمو على شي، نحطوه هنا وغادي نجي يعني لالينيومون، وغادي نقول ليه الينيا مع الكاميرا، وغنديرو لوكال هنا، وغادي ناخدو هادي نخرجو من هنا، يعني درنا لالينيومون. غادي نجي لهنايا ناخد البوان بيفو وناليني ديريكتومون مع هذا. فوالا البوان بيفو، وغادي نديبلاسي لوبجي فوالا كومسا. الوغ هنا دابا وليت نحرك، يعني مشينا درنا لوكال، بالنسبه للوكال نحاول اجوستي شي شويه لا روتاسيون، فوالا تولي اجوستي هكذا. دابا مني درنا هاد العمليه هادي غادي نجي لا في دو بيرسبكتيف، غيبان لنا بان الكاميرا راها مع الفلاش، وغادي نديرو واحد اللين، يعني هاد الكاميرا مع الاوبجيكتيف تاعها مع السيبل بجوجهم غادي يتبعوا ليا هذا، يعني يتبعوا هاد الفلاش، يعني الا حركنا الفلاش غيتبعوه بجوج. غادي ناخدو هاد الدرون لا ميم شوز، غادي نمشيو لزيد نقربو عنده، وغادي ناخدو واحد السيركل كبير شويه هكا. هاد السيركل هذا سوا غنديرو هاد العمليه، يعني نقدروا نزيدو السيركل باش نوليو نعطيو بلوس ليبرتي للدرون، يعني نديرو لي ناخدو هذا نديرو لي ليزو مع السيركل، والسيركل نديرو لي ليزو مع هذا، وابخي غادي يولي عندي السيركل باش نانيمي بيه دي بوزيسيونمون. هذا تفاصو حنا ما غاديش نانيميو بزاف، سوا غندير هاد لو سيركل نزيدو. هادشي اللي بغيت زعما باش نفسر لكم، الا بغيتي بلوس دو ليبرتي دي ديبلاسمون تزيد دوطخ زيليمون تلينكيهم، باش هذا مثلا نقدر نحركو غير في بوزيسيون، الدامي نديرو غير في لا روتاسيون، باش نقدر نانيمي يكون عندي لانيماسيون بليس كوريكت وفاسيل بالنسبه لهذا الدرون. دابا هنا غادي نسوبريمي هذا، نقولوا عندنا غير هذا يتبع. الوغ في اللين هذا غادي يتبع ليا هاد الفلاش. الوغ دابا الا مشينا حركنا هذا كلشي كيتبع.
غادي نجيو لافيو هنا، من هنايا نجيو لهنايا، غادي نحاولو نديبلاسيو باش مبقاوش نشوفو الفلاش، نشوفوهاش في الكادر، في الكادراج. الو غادي ناخدوها، غادي ناخدو لي سيغمون، سيليكسيونيوها، نهبطوها شويه لتحت، نعاود نخرجو من هنا. الو غناخدوها ونديرو اوتوكي ونمشيو حتى ل 200 ونديبلاسيو لوبجي لهاد الجهه. فوالا بخي كوم سا. دابا نجيو الاول، نديرو بلاي. فوالا حنا تابعين لو درون. فوالا سي ترونكيل. البروبليم اللي كاين كيف كان عندنا قبل، الوغ ديجا غنحاول نرجع يعني تكون قبل ما نوصلو لهنا، نحاول نجي هنا من هنا، ابخي غنمشي حتى لهنا. الوغ غير لاحظتو هنا كاين عندنا ديك لاكسيليراسيون اللي درنا بلاي، تشوف واحد لاكسيليراسيون في الديبي يلاه كنكسيريو باش يزيد شويه، ابخي كيبدا غادي تيفرين. حنا ما بغيناش هادشي كيف كنا درنا في لي زيليس تاع تاع الدرون. غادي نجيو لهنايا، نجيو لهنا، حنا مسيليكسيوني بيان سور لوبجي، يعني هذاك الفلاش اللي درنا ديال الكونترولور ديال ديبلاسمون، وغادي ناخذوا لي زاكس وغندير لهم بحال هكا باش نشوفوا لي زاكس كلهم اللي عندنا، كنسيليكسيونيهم كاملين وغنديروا لينيير. صافي دير ما يبقاش عندنا هذاك يعني نعاود رجعنا لانيماسيون هنا، شيفت اف باش نشوفوا لي ان فيت لا زون سيكوريزي ديال الكاميرا ونديروا بلاي. فوالا بور لو مومون اوني بون. دابا اللي غادي نخدمو هو لو زومبلاسمون ديال هاد لي بيلدينغ، باسكو الا لاحظتو هنا في الاول كاين عندي هاد البارتي صافا، يعني ماشي فيهاش مشكل، مي لو بروبليم اللي عندي هو هنا، يعني هنا تيبان هذاك الشيء يعني ما عندوش يعني كتير بزاف. الوغ انا بغيت ندير واحد البيلدينغ اللي غتدرج ليا، يعني غادي تخلي ان الدرون يمشي موراها. مثلا غادي ناخدو باغ اكزومبل هادي ونجيبوها لهنا، بروميير بلان غتكون قريبه هكا اللي هو الدرون غادي يمشي موراها، يعني في الانيماسيون حنا الدرون غادي يمشي موراها. فوالا هذا نزيدو نقربو واحد شويه هكذا. فوالا غادي نجيو تاك. الوغ هنا غادي نحاولو نخدمو شويه هاد لي بيلدينغ، هاد لي باتيمون اللي عندي هنايا بليس هاد البيلدينغ هادي غادي نحاول يعني نعطيها باش تسد ليا هاد لابارتي هادي مبقاش نشوفها يعني من هنا. ابخي غادي نحاول نجيبو لي بتي باتيمون نحطهم شويه لقدام هكا، ندير واحد لا فوالا لي بتي باتيمون سا مارش تري بيان بور كاسي هذاك لا بروف. الوغ بالنسبه لي بيلدينغ لي اللور نحاولوا نجيبو وحده كبيره تكون عندي هنا باش تعطيني يعني زعما انه راه حنا في يعني كاينين دي بيلدينغ وهذاك الشيء ما يبقاوش بعاد كلهم تيبانو صغار، يعني شي وحده اللي تكون فيها الجاج وتكون باينه مزيان نجيبوها هنا قريبه، نجيبوها ديريكتومون مورا هاد الباتيمون اللي حنا خدامين عليه. فوالا ببخي لا هاد لي باتيمون سوبريميهم ما باينينش كاع ساعه يبقاو. نجيو هنا مثلا هوب نرجعو شويه اللور هكا، نجيبو هادي تكون صغار منها شويه ولا هكا. لو نعاودو نشوفو هاد الشيء تاك حنا غاديين ولا تيبانو مزيان بوغ لو مومون. الوغ هنا فين خصنا نقادو شويه، توجور يا با ميو كو لي بتي باتيمون نديروهم هنا، كاين محسن من هاد لي باتيمون الصغار باسكو الا كثرنا لي بيلدينغ مزيان يكونوا الوسط غارقين لداخل. هنا نورمالمون مخصهمش يبانو بحال هكا، نحاول ندرجهم بشي حاجه شويه
نورمالمون يخصو يكونو اون بروفوندور. شنو هاد الباتيمون هذا؟ فوالا اون ان بو بون لا. هنا خصني شي حاجه صغيره اكزومبل هادي ما صغيره والو. يلا غنشوفهم هنايا. هادي لي با مال هذا سيرتو هذا ديال الدجاج لي بوكو ميو. الوغ غنحيد هذا غنجيب هذا هنا. علاش انا بغيت ندير هاد القضيه باش يجبرنا ديك لافي ديال لاج دي غي يبان مزيان. سوبريميو هذا كاع حنا كاريمون ونجيبو هذا لي بوكو ميو. باتيمون كامل بالدجاج. هذا يجي حدا واحد شويه هكا اوب. فوالا بقات ليا غير هنايا. نقدروا هادي نقربوه هكا. هنا باغاي. هادي ارجع اللور شويه باش ميبرصناش. هاكا يجي هكا اش بروفوندور هاكا. الوغ بقى هاد ليسباس هذا. ليسباس هذا مكرهتش تبان فيه شي حاجه. نحاول نجيبو هادي هنا. فوالا نجيبو هادي نحطوها بعيدة شوية هاك. فوالا الوغ بور المومون حنا راه بالنسبه لي بيلدينغ اون فا ليسي هادشي كوم سا. الوغ نتوما مثلا تقدر مثلا تنقص شي شويه ما ديرش كاع هادشي سوبريمي وحاول. انا حطيت كلشي خليته بديت كنديبلاسي فيهم. يانا با مال اللي ما باينينش كاع باغ اكزومبل هادي الا شفتوها انا راه ما تتبانش كاع الفيديو كامل ما كتبانش. الوغ مثلا بحال هادي تسوبريميها باش تخوي شويه لاسين. دير مثلا نشوف نسيليكسيوني هادي نشوف واش غتبان ولا لا. بريسك ما كايناش ما بيناش كاع حتى نسوبريميها. مثلا هادي لا ميم شوز الفيديو كلها ما كتبانش لا سوبريم. هادي مثلا ما كتبانش الفيديو كلها سوبريمي. الوغ هادي الفيديو كله ما كتبانش جو لا سوبريمي. هادي نقدر نجيبها نقربها شويه هنايا هنا. فوالا هذاك البيلدينغ نقدر نقربوه شويه هكا. جاي واحد شويه اللور باش نديكوفريو برا هذا. فوالا هذا مثلا ما تيبانش الفيديو كلها ما كاين لا شي بقى. هادي حتى ما كتبانش الفيديو كلها. هادي خليناها في الاخر كتبان نخليوها. هادي تاهي ما كاينلاش. هاد العمليه باش لاسين كتخفاف شويه ما تبقاش ثقيله عامره بلي بيلدينغ اللي ما كيبانوش. باغ اكزومبل هادي ما كيتبانش كاينلاش حتى هي تبقى بجوج. هادو ما تيبانوش هادو بجوج سبريميهم. هادي ما كتبانش كاع حتى هي اون سوبريم. فوالا الوغ غير باش بوغ نيطواي ان بتي بو باش نيطواي شويه لاسين وصافي. دابا ملي درنا هاد العمليه هادي دابا خصنا انيميو هاد لو درون هذا. غادي نمشيو نديرو زاد باش نقربوا ليه.
نديرو. الوغ الفكره اللي كاينه شنو هو، الدرون يجي يدخل في لاسين، يكون قريب لينا باش نشوفوا الكاميرا ديالو انها كتقلب على شي حاجه. منين نقربوا منين نوصلوا لهنا غادي يبعد وغادي يمشي مور هاد العماره هادي، يمشي في حاله. فوالا ديال ليدي. الوغ اول حاجه غادي نديرو واحد البوزيسيون يكون فاش بغينا في 40 بارتير دو 40 يكون قريب في الكاميرا تنشوفوه. الوغ ناكتيفو الاوتوكي، نكونو هنا في الكاميرا حداها. الوغ زد نحطو في زد هنا، نحطو في زد. خصنا نكونو هنايا مثلا في يعني في الديبلاسمون. مبغيناش يكون جاي من بعيد، يعني خصو ما يكونش كاع في الكادر، خصو يكون خارج من الكادر. صافي خصو يكون هنا مثلا ويجي من التحت ما يجيش من الفوق. فوالا هو جا. اوب نو بعيد بزاف. فوالا نقربوه هنا زد. فوالا يطلع عندنا هكا كومسا نتاك. الوغ بتاتر 40 سي غتكون صغيره لا ديوغي، نهبطو نمشيو ل 60. الوغ نديرو بلاي نشوفوه هنا. اوب فوالا هو جا، ولكن جا بواحد لا فيتاس كبيره بزاف. نقدرو نجرو حتى ل 70. ابخي 150 نديرو بوين كلي. باردون ماشي في كاع لي زاكس. سوبريمي بوين كلي. نجيو لهنا غنديرو غير ديبلاسمون، يعني هادي نديرو لها كوبي. فوالا انه ما غاديش تحرك. ابخي في 200 غادي يولي مشى ليه. يعني غادي نحاول نديروه مشى ورا لديك البيلدينغ. مشى هنا. الو غادي يبان تاك غادي يمشي. حنا ما غاديش نمشي في 150، نمشي ب 130. الو غنعاود من الاول. فيتاس كبيره باش كيمشي شي بعد بزاف. الو غادي نحاول غادي نحاولوا نشوفوا هاد، يعني باش ما يمشيش كاع هاد المسافه. غادي نجيبوه هو هنا، وهاد البيلدينغ هاد الباتيمون هذا غنجروه شويه هكا. هو غادي يدخل هنا، هو يدخل مورا هنا. انا باردون جي با اكتيفي لوتوكي. ديبلاسيه هنا. فوالا. الوغ غنحاولو نديرو بلاي نشوفو لانيماسيون. كيجي يبان عندنا هنايا بغيت كيمشي. الوغ غير فاش هاد انه غادي يمشي وهداكشي ما غاديش يعني غادي نخدمو لي كيرف، يعني نخدمو لي كورب اديتور باش نانيميو هادشي. دابا حنا بالموفمون الاولاني ها هو غادي نجيو لهنا، غادي نمشيو لاكس لو بلوز امبورطون بور لو مومون هو زد، باسكو باش بنا في لاسين. هاكا جيت وطلعت هادي. فوالا هو جاي من هنا وطلع الفوق. هادو غادي ما نديروهمش، يعني غنديروهمش، نديروهم من هنا غنديروها لينيير. مي من هنا سي دو بريفيرونس جي هاكا سوفت شويه، ما تجيش يعني ما تجيش وتوقف. ما نديروش ليها زعما، يعني ما نخدموهاش باللينيير. انا غادي نجيو للبوزيسيون في ايغريك، ديبلاسمون ديال البوزيسيون في ايغريك. الا حطيتو هنايا غادي ما كنت هنا ما بغيتش تكون عندي يعني تكون لينيير موفمون، ما يكونش في ديك لاكسيليراسيون. ابخي هنا اون ستابل. ابخي هنا تنمشيو، يعني هنا من الاحسن
Mais je pense نعطيها plus, un peu plus de temps encore. تاك فوالا. هنا ما يكون يعني لينيير في الاخر، حيت ما كاينش ما يوقفش لو دغول، ما غاديش يوقف، غادي غير يمشي. فوالا غنمشيو لايكغيك، لا باردون اكس، وغادي ناجوستيو هنا ونشوفو. الوغ اكس هو يعني من الاحسن انهم يكونوا هنايا، هذا كنترول سي نعطيوه لهذا حتى هو كنترول في، يعني تكون لين وحده ما كاينلاش يمشي ويجي، يعني تندوي على هاد لاكس هذا. ابخي هنا تاك هنا باش غادي يمشي تا هو، نرجعو شي شويه اللور على التراك. وهنا خصها تكون لينيا هاك. نديرو لها واحد، نديرو بلاي نشوفوها من الاول. هوب تيدخل في الكادر معنا واحد شويه، ابخي كيمشي. اللي هنا يهمنا، ولا غندير الت دبليو باش نشوفوها بلا ايكران. هنا الكاميرا تكون هذا ابخي، يعني شكون اللي غيعطينا ديك لا فلويديتي دو لانيماسيون، سي بلوس لا روتاسيون. يعني غنحاولوا نلعبوا على دي موفمون دو روتاسيون. غادي نعاود نرجعوا هنا مثلا، شحال عندي هنا، هوب هادي غنعطيها حتى انا لهنا باش نبقى ديما في نفس الو. غادي نمشي لا روتاسيون، غادي نسد هذا، غادي نجي لهنا. الو بالنسبه لا روتاسيون، لا روتاسيون فوالا هنا مثلا يكون انكليني في هاد الكوتي. فوالا 100 par exemple, je le stabilise بحال هلا، stabiliser واحد شويه. après à partir de là je fais une petite rotation et là jusqu'à 150. Voilà, il va partir directement avec une rotation كاملة. alors غادي نعاود نرجعو لي كورب، لي كورب اديتور، وغادي نجيو للروتاسيون في اكس. alors هنا كيف قلنا ما كاينلاش لي زاكسيليراسيون تاع كيجي لهنا. alors باش تعرف اكس فين تدور، غدور هكا، يعني لا روتاسيون لهاد الشيء. ابخي هنا هاد الموفمون هذا جو بريفير، جو بريفير انه يكون طالع لهاد الشيء هكا. علاش الكورب تكون نقيه، ما تكونش مهرسه، طلعو نقادو معاها. هوب شكون عندي هاد الموفمون هذا، هنا نديروها ليني كومسا تراك. غادي نجيو لإيكغيك، هاد البوان هذا سبريميو كاريمون. على راه باين بان نقدر هنا مثلا واحد شويه هكا باش نانتيسيبيو الديبلاسمون. فوالا فوالا. ابخي في زد، الوغ زد اجستيو هكا. الوغ نسدو هنا نشوفو الانيماسيون ديالنا من الاول. الوغ لوبجي كيبان تاك،
بغيت يمشي. كاين واحد لو بيتي بروبليم هنا في هاد الوقفه هادي. هنا كيبقاو كيدور هاد لا روتاسيون هادي ما بيزار شويه. هاد لا روتاسيون بيزار. الوغ هنا نخليوه مثلا هكا. فوالا on est bien. On va refaire ça. Tac, on reste là. Après, il s'incline un petit peu. Il va partir. علاش انا درتو ليه بحال هكا؟ لان هنا غادي نانيميو هاد الكاميرا هادي اللي هنايا. ملي غادي تكون في هاد لا بيريود اللي واقفه اون صاف بلوس فوكاليزي على هاد البلاصه. الوغ هنا مثلا غندير اوتوكي، غادي نزيد واحد شويه حتى لهنايا، غندير واحد لا روتاسيون فيغ نو. فوالا الكاميرا تدور كتقلب. ابخي هنا غادي نجي لهاد الموفمون اللي هنا بقاو في لوكال، غندير ليه اوتوكي هنا، غادي نزيد واحد شويه، غندير واحد روتاسيون لتحت. Voilà, je crois qu'il y a un problème au niveau des axes. Alors Z. J'ai l'impression que tourne pas correctement. Alors حنا غنحاولوا غنديروا الكاميرا تشوف لتحت. J'ai l'impression que ça tourne pas correctement. Alors voilà, on va faire comme ça. Tac, la caméra elle arrive. Hop, on cherche et on va partir. Avant de partir, on active هنا اوتوكي بوين. حنا غاديين il tourne la tête vers l'autre côté وهي غادا déplacer لهنا. hop. Alors on va regarder tout ça. Il cherche et il est parti. Voilà, on va plus focaliser على الكاميرا ملي كتجي توقف لينا هنا في هاد لاكس هذا بلان ايكرون، يعني كتشد لنا تقريبا ليكرون كامله باش نمشيو لهنا. هنا مثلا هذا هو لا بارتي دو l'animation، يعني درنا انيماسيون بازيك تري تري بازيك، juste question d'avoir un petit peu une idée على لي كورف، على لي ديبلاسمون، على لا روتاسيون. الوغ غادي نحبسوا في هاد لا فيديو ديال اليوم، وغادي لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا فيها ندير واحد شويه د الفي فيكس في لاسين وندون صوبو بريباريو لو روندو فينال. على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.